سبحانك يا ربي، كأنه اجاني هاتف سماوي وقال لي انك جاية. شو نام سليل القطار؟ لا لسه ما نام. ولا سلام، هيك بتعمل انت واسعد؟ ايش مفكريني كيلو بطاطا بدكم تشتروني؟ علي ما علي، لو ما كان صهري كنت قوصته، لك هو معلاقه كبير، هو صار يحكي ويرغي من عنده، ما اتفقنا على هذا الحكي. مف عيونه العمى، ايش مفكرنا شحاده؟ تقول فايت على دكان صالح مع بيت المختار. برافو عليك عفوفي، هذا الحكي اللي قلت له اياه، واردفت عليه قائلا انه عفوفي حبي وباخذها عن حب فقط وليس مشترى. ليك سلي، ابوي بكره طالع على الكرو. اوعى اوعى تجي بغيابه، يعني هو بيزعل كتير. ما رح اجي. لأي ساعة بضل بالكرو؟ يعني هيك بدك تقول معك للظهرية. أنا رايحة، بدك شي؟ لك استنيني استنيني لوصلك. أي خلص ما في داعي، بروح لحالي. لك ايش جاية romance معك؟ أنا جاية وصلك حماية مشان ما ياكلك الضبع. أي عجل لكن شو مستني؟